بقيت درت الكارثة في راسي. المهم اختي، الماسك اللي دايرة لوجهي دايرة ديال نيسكافي و Dove محكوكه و Biafine، صافي. ودايره الماسك لشعري، طحنت بنانه والعنب وصافي، ودرت معاهم شوية ديال الخل ديال التفاح وشوية ديال الثومه ودرتهم لشعري. البنات، درت كارثة والله، قطعت شعري، صافي قطعت ورديتو carré، والله ما نكذب عليكم. المهم ندوش ونحيد هاد الحالة ونوريكم شعري كي جا. اختي واش غندير؟ جاتني الحالة عليه، صافي قطعته قطعته اختي، قطعته صافي. كانت فيا داك الدودة ديال انني نقطعو، قطعته صافي، بلا ما تزيدوا معايا، قطعت. الله، ملي تنقولوا الصيف تنقولوا اختي تلح تلح وتكون باردة خارجه من الثلاجه. الانتعاش الانتعاش، باردة ما شهيتكم فيها الصراحه. غادا ندير في جوج طبيصلات، طبيصل هنا وطبيصل هنا، حيت حنا بينا جوج ديال الناس. كيفاش غندير نقطعها؟ واش نقطعها زعما هكا ولا نقطعها في الطول؟ هي normalement كان خاصني ما نقطعهاش هكا، ياكو ويلي اختي، قاصحة قاصحة بزاف. غنحيد ليها هاد اللعيبة الفوقية اللي كتكون هنا من الجهة من الفوق، صافي، وغنقطع. شكون بحالي تحماق على الدلح؟ انا اكثر حاجة تعجبني هي الدلح. زعما دايرة الريجيم، ولكن تيجيني الجوع تنجي ناكل الدلح. صافي نقطعها مرصوات صغارين. هكا ونجلس اختي نتفرج وناكل بالفرشيط. انا عاد غنمشي نتفرج في الماتش. دابا شحال الساعة؟ دابا 11:31 دقيقة. ناكل الدلاح، غضرب داك 12 غنخرجوا. سمحوا لي نشهيكم في الدلاح، ما عندي ما ندير، كنتو قراب ليا كنت نعطيكم. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش الدلاح وصافي، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. راه كاين اللي ما لاقيش باش يشري حتى الدلاح، والله العظيم معاكم الصح، الدلاح راه غالية، باقي دايرة 4 دراهم الكيلو، كل واحد والاستطاعة ديالو. وهي اللي درت بزاف هاد التفصيل، انا راه ما عندناكلش بزاف. صافي غنزيد نقطع غير في واحد. مشى الريجيم، بقى لا ريجيم ولا صافي. غنقطع في الطبسيل هذا، غنقطع فيه الطريف وغنزيد من هذيك الدلاحات اللي شرينا حلوة سكر، عسل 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 اختي هادي. صافي نقطع من القلب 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 اختي هذا. بسم الله. واعرة واعرة حلوة. غنغطيها وغندخل هادي الفريكو الثلاجة، زعما تجيني هكا ساهله. انا كاع ما كنقطع الدلح بحال هكا طراف كبار. ملي يقول لك راجلك صايبي ليا العشاء، قطعي له الطوسي عامر ديال الدلاح وعطية له ياكلو باش يقهمو تهناي من العشاء. داكشي اللي كندير. دابا 12:25 دقيقة، صافي حنا غادي نتفرجوا في الماتش. لاحظت تبدلت فيا شي حاجة، ما لاحظت والو. المهم ما مفكينش حنايا، واخا يلعبوا حتى 4 الصباح غادي. ايوا هانتوما معانا ان شاء الله رابحين. الرجال اللي كانوا فرحانين، واو اخيرا الماتش غيكون معطل، العيالات ما غيمشيوش يتفرجوا. العيالات هما الاولين غتلقاهم جالسين كيتسناو الماتش يبدا بلاتي. وراكم وراكم الزمن طويل، فين ما مشيتو العيالات تيجريو من وراكم. المهم لبست هاد التيشيرت هادي ديال SHEIN، صراحة التيشيرت ديال SHEIN رخاص وكيصدقوا واعرين و la qualité فنه صراحة. الا بغيتو تاخذوا التيشيرتات خذوها من SHEIN، رخاص وال qualité واعرة. ولبست غير كيطمه حتى هي في الكحل وعندها ديك الخطيطات في الابيض، والصنداله د الميكا، اهم حاجة هي الصنداله د الميكا مفشفشه مريحه. ايوا في الماكياج درت fond de teint، fard à joues وشوية ديال العكر، صافي ما درت لا ماسكارا لا كحول حتى شي حاجة. ايوا كي جيتكم شوفوا راني قطعت شعري البنات، هذيك الدودة اللي كانت فيا ديال الشعر صافي حيدتها قطعته. كي جاني عند حسن طويل ولا قصير ما بقاش فيا الصراحة الله، قطعته وصريته. ايوا خليته تما، ملي نتنادم معايا الحال نمشي نطلع عليه نسكرو.